الميه اللي المفروض ما تعديش على العطشان جت لحد فلسطين واتاخدت منهم. ازمه الفلسطينيين مع الميه مش جديده ولا بدات من احداث 7 اكتوبر. المدنيين في الغربيه بيستهلكوا 80 لتر للفرد في اليوم، وده اقل من المعدل اللي منظمه الصحه العالميه حددته، وبيشتروها من اسرائيل باضعاف ثمنها. وفي غزه الوضع اصعب بكتير عشان المصدر الوحيد اللي عندهم ما ينفعش للاستهلاك الادمي اصلا، لانهم لما دمروا لهم البنيه التحتيه للصرف الصحي اتسرب كميات ضخمه منها، وفي الاخر بقوا بيشربوا ميه صرف صحي بعد ما بيعملوا لها معالجه عشان تنفع تتشرب. وعلى الجانب الثاني الاسرائيليين الواحد منهم بيستهلك 300 لتر في اليوم ميه نظيفه طبعا، وده لانهم مسيطرين على معظم مصادر الميه. وبحسب اتفاقيه اوسلو ان الموارد المائيه المشتركه تتوزع بالعدل بين الطرفين، وده طبعا ما حصلش لانهم مانعين الفلسطينيين من تركيب اي وصلات ميه او حفر ابار جديده. ده غير كمان انهم سيطروا على ميه المطر وبيدمروا كل انظمه تجميع الميه اللي بيعملها الفلسطينيين اول باول. وبعد الاحداث الاخيره الوضع بقى اسوء، ولو فاكرين انهم مش بيعانوا غير من القصف والتجويع، فالحقيقه ان بسبب ازمه الميه في اضعاف اعداد اللي ماتوا بيعانوا من فشل كلوي ومن انتشار الامراض المعديه واللي احتماليه تحولها لوباء بيزيد، خصوصا بعد انهيار المنظومه الطبيه.